الذي يحدث في جسمك عندما تقوم بوضع زيت الزيتون الدافئ في هذا المكان قبل النوم؟ معجزة لم يخبركم بها أحد من قبل. سوف تستعد شبابك حتى لو كنت تبلغ من العمر 70 سنة. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، صلي على النبي ودعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم المزيد من الفيديوهات. وإذا كنت تناولت زيت الزيتون ولو لمرة واحدة، اضغط لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. فوائد وضع زيت الزيتون في السرة. ما الذي يحدث بالضبط؟ وما هي أضراره؟ ماذا يعني وضع زيت الزيتون في السرة؟ وهل فعلا هناك فوائد لدهن زيت الزيتون في هذه المنطقة؟ وهل هناك أضرار لوضعه في السرة؟ متى كانت آخر مرة نظرت فيها في سرة بطنك؟ في الحقيقة تستحق سرة البطن مزيدا من الاهتمام بسبب الأسرار التي تخفيها. ويزود زيت الزيتون الجسم بالعديد من الفوائد، إلا أنه قد شاع في الآونة الأخيرة وضع زيت الزيتون في السرة خصوصا للرجال. فما هو سبب ذلك؟ أول ما يجب معرفته أن السرة تعج بالبكتيريا. رغم وجود السرة في جسدنا، فإننا عادة ننسى أمرها تماما، وتعد السرة أحد أجزاء الجسم التي تتراكم فيها الأوساخ. وهناك ما لا يقل عن 67 مجموعة من الكائنات البكتيرية تعيش في السرة 6 أنواع مختلفة، منها تشكل الغالبية لدى أكثر من 80% من الناس. هل تعرف ما هو الوبر الذي تجده داخل سرتك؟ البعض يلاحظ خروج مادة قطنية من السرة، ونرى بأم أعيننا أوساخ السرة المتراكمة. والبعض يلاحظ خروج شعر من السرة أو وجود قطعة سوداء في السرة، وهو ما يسمى بقطن السرة. والبعض يلاحظ وجود شعر بداخلها. يتكون هذا الوبر من ألياف الملابس أو المنشفة، إلى جانب خلايا الجلد الميتة وشعر الجسم. ويوصي معظم خبراء الصحة بتنظيم السرة عند الاستحمام بانتظام، لأن الوبر المحمل بالبكتيريا يمكن أن ينتشر أو يؤدي إلى إصابة، أو نادرا ما يشكل كتلة شبيهة بالحجر تتطلب رعاية طبية لإزالتها. إذن السؤال المهم الآن، ما هي فوائد وضع زيت الزيتون على السرة؟ بشكل عام، يمتلك زيت الزيتون خصائص مضادة للالتهابات، ويعود ذلك إلى احتواء زيت الزيتون البكر الممتاز على مركبات تمتلك تأثيرا مضادا للالتهابات كالأوليوكانثال، الذي وجد أن تأثيره يماثل فعالية دواء الأيبوبروفين. بالإضافة إلى أن حمض الأوليك الموجود في زيت الزيتون قد يساهم في التقليل من مؤشرات الالتهاب مثل البروتين المتفاعل سي. يمتلك خصائص مضادة للبكتيريا، وقد تبين أن زيت الزيتون يحتوي على بعض العناصر الغذائية التي قد تساهم في قتل البكتيريا الضارة أو تضبيط عملها، وبشكل خاص البكتيريا التي تعرف باسم الملوية البوابية، والتي وجد أنها قد تسبب الإصابة بقرحة وسرطان المعدة. قد تبين في إحدى الدراسات أن وضع ملعقة من زيت الزيتون في السرة بشكل يومي قد يساعد على مكافحة العدوى التي تنتج عن هذه البكتيريا بنسبة تتراوح بين 10 إلى 40%، وذلك خلال أسبوعين فقط. يقلل خطر الإصابة بالجلطة الدماغية، حيث تعتبر الجلطة الدماغية هي المسبب الثاني للوفاة في الدول المتقدمة، وتحدث هذه الحالة نتيجة وجود خلل في تدفق الدم إلى الدماغ أو بسبب تجلط أو نزيف الدم. وقد لوحظ في تحليل شمل عدة دراسات أن زيت الزيتون يعتبر المصدر الوحيد للدهون الأحادية غير المشبعة، والتي وجد أنها ترتبط بانخفاض خطر الإصابة بالجلطة الدماغية وأمراض القلب. يقلل خطر الإصابة بأمراض القلب، حيث لوحظ في عدة دراسات أن زيت الزيتون البكر الممتاز هو من أهم مكونات حمية البحر الأبيض المتوسط، وهذا يفسر انخفاض نسبة الإصابة بأمراض القلب لدى سكان تلك المنطقة، حيث يساعد زيت الزيتون على خفض ضغط الدم الذي يعتبر من العوامل المسببة لأمراض القلب والوفاة المبكرة. كذلك فإنه يحسن من بطانة الأوعية الدموية، بالإضافة إلى أنه يساعد على تقليل خطر التعرض إلى تخثر الدم بشكل مفرط. ومن الجدير بالذكر أن إحدى الدراسات بيّنت أن زيت الزيتون قد قلل من الحاجة إلى تناول أدوية ضغط الدم بنسبة تصل إلى 48%. يقلل من خطر الإصابة بمرض السكري من النوع الثاني، فقد لوحظ في عدة دراسات وجود تأثير إيجابي لزيت الزيتون
على مستويات السكر في الدم وقدرته على التحسين من حساسية الأنسولين. كما بيّنت إحدى الدراسات أن حمية البحر الأبيض المتوسط يمكن أن تساهم في التقليل من خطر الإصابة بالنوع الثاني من مرض السكري بنسبة تجاوزت 40%، يقلل من خطر الإصابة بمرض الزهايمر الذي يعتبر واحدة من الاضطرابات التنكسية العصبية الأكثر شيوعا في العالم. ويحدث هذا المرض نتيجة تراكم لويحات البيتا أميلويد داخل خلايا الدماغ. وتبين في دراسة أجريت عام 2019 أن زيت الزيتون يمكن أن يساهم في التخلص من هذه اللويحات، يقلل من خطر الإصابة بمرض السرطان. فقد تساعد مضادات الأكسدة الموجودة في زيت الزيتون على التقليل من الضرر التأكسدي الناتج عن جزيئات الجذور الحرة، حيث يعتقد أن هذه الجزيئات من المسببات الرئيسية للإصابة بمرض السرطان. يساهم في علاج الإمساك، حيث يقلل تناول زيت الزيتون عن طريق الفم من الإصابة بالإمساك. يمتلك خصائص مرطبة، إذ يعتبر زيت الزيتون مرطبا طبيعيا يشيع استخدامه في تنعيم البشرة والشعر. ضع زيت الزيتون في فمك بهذه الطريقة لمدة 5 دقائق واحصل على هذه النتائج. يعتبر زيت الزيتون من أفضل الزيوت الطبيعية وأكثرها فائدة، وذلك لاحتوائه على العديد من العناصر الغذائية الضرورية للجسم، إضافة إلى مقاومة العديد من الأمراض. وتختلف عملية استخدام الزيت وفقا للمقصد الذي استخدم من أجله أو لاختلاف الأذواق عند الناس، لكن نؤكد عليك أن طريقة الاستخدام لها دور كبير في الاستفادة من الزيت. ففي هذا الفيديو سنشرح طريقة رائعة لاستخدام الزيت لها الكثير من الفوائد، سنوضحها كالتالي. فوائد استخدام الزيت بهذه الطريقة: علاج التهاب الأسنان، تخلص اللثة من السواد وتقوي الأسنان المتخلخلة والضعيفة، يعمل على تبييض الأسنان وتخلص الشفة من اللون الأسود القاتم خاصة عند المدخنين، يساعد على علاج الصداع بشكل سريع، يساعد على التخلص من الأرق والحصول على النوم الهادئ، يعمل كمضاد حيوي طبيعي حيث يخلص الجسم من السموم وتنشيط عملية التمثيل الغذائي داخل الجسم، وبالتالي يعمل على تحسين صحة الفرد والحد من تطور بعض الأمراض المزمنة كمرض الإيدز والسرطان، يساعد على علاج بعض الالتهابات مثل التهاب القصبة الهوائية والتهاب المفاصل، وتقي من الأمراض كأمراض القلب والكلى. طريقة المضمضة بزيت الزيتون: يجب أن تكون المضمضة قبل النوم بما لا يزيد عن ساعة، ويجب أن يكون قد مر على وجبة العشاء ما لا يقل عن 2 ساعات. ضع ملعقة من زيت الزيتون داخل الفم وقم بتحريك الزيت باللسان بحيث يتم تحريكه في جميع أجزاء الفم. يجب أن تستمر هذه المضمضة لمدة 5 دقائق. سيصبح زيت الزيتون مع اللعاب سميك جدا، وذلك لقيامه بامتصاص السموم ومسببات الأمراض، لذا يجب عليك التخلص منه في المغسلة. قم بغسل الفم بالماء الدافئ بشكل جيد أو باستخدام الملح مع الماء. إذا كنت قد تناولت زيت الزيتون مع الليمون، شاهد ماذا يحدث في جسمك. يتميز زيت الزيتون بأنه من أقدم الزيوت التي عرفها الإنسان وأفضلها نوعا بفضل ما يحتويه من العناصر المغذية للجسم، وإضافة لذلك لا يمكن الاستغناء عنه في إعداد الكثير من أصناف الطعام. يعتبر الليمون من أشهر الموالح المعروفة والموجودة في كل منزل، وهذا لمذاقه الحامض وغناه بفيتامين ج الذي أثبت فعالية الليمون في مقاومة الكثير من الأمراض. وسنقدم لكم في هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية فوائد خلط عصير الليمون مع زيت الزيتون. أولا، يساهم في الحفاظ على الكبد وعلى وظيفته، فالكبد من أهم الأعضاء المسؤولة عن تنقية الدم، كما يعتبر الكبد المسؤول الأول عن تحسين عملية الهضم. فمع الليمون وزيت الزيتون يصبح الكبد أكثر صحة ويحميه من الإصابة بمرض التهاب الكبد الوبائي، وذلك بالقضاء على الفيروس الذي يسببه. لذلك ينصح بتناول معلقة من الليمون وزيت الزيتون قبل الأكل. يحتوي المزيج على كمية جيدة من الأحماض الدهنية غير المشبعة ومضادات الأكسدة التي تقوي من مناعة الجسم والإصابة بالعديد من الأمراض. ثالثاً، يساهم في تخسيس الوزن ويمنع تراكم الدهون في الجسم لأنه يقلل من الشهية لاحتوائه على حمض الأوليك الذي يتحول في الأمعاء الدقيقة إلى هرمون أوليوليثانولاميد أي هرمون الشعور بالشبع. رابعاً، يساعد على ضبط مستوى الكوليسترول الضار في الدم ومنع حدوث الجلطات.
خامساً، يحسن من المظهر العام للجسم، حيث تصبح البشرة أكثر شباباً وحيوية، ويصبح لونها فاتح وأكثر صفاءً، ويزيل الهالات السوداء التي تتشكل تحت العينين. سادساً، يفيد في تفتيت الحصوات في الكلى، وبفعل زيت الزيتون تتحرك الحصوات الموجودة بالكلى إلى المثانة لتخرج بسهولة عن طريق التبول. طريقة مزج الليمون مع زيت الزيتون: يمزج مقدار فنجان صغير من عصير الليمون مع فنجان صغير من زيت الزيتون، ويتناول منه معلقة صباحا على الريق ومعلقة في المساء قبل النوم بساعتين. يتم استخدام هذه الوصفة لفترة 10 أيام فقط، ومن ثم تتوقف عنها لفترة 5 أيام، وتعود باستخدامها مرة أخرى لفترة 7 أيام. وعند الانتظام في تناول خليط زيت الزيتون وعصير الليمون، هذه أولى النتائج التي ستحصل عليها بإذن الله: تفتت الحصى التي تتواجد في المرارة، تسرع عملية هضم الطعام، زيادة قدرة الجسم على امتصاص المواد الغذائية اللازمة، تلين المعدة ومنع حدوث الإمساك، منع ظهور علامات التقدم في السن. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.